كيف حالك يا خالتي؟ الله يسلمك، الحمد لله. امورك بخير؟ تمام الحمد لله. اهم شيء صحتك تمام؟ الحمد لله. انتم بركتنا يعني، بتعرف نطمن عليك. الله يسعدك. الله يخليك يا رب. احنا برنامجنا بنسال فيه عن كلمات فلسطينية، تمام؟ بدي منك بدي اسالك بعض الكلمات، بدك تحكي لي معانيهم. شو يعني كمبوطه؟ كمبوطه زر بندورة، جاكيت مثلا. كمبوطه ماركة علي على فكرة، هاي تكون ماركة عليك. طيب ابو عيسى شو رايك شو كمبوطه؟ والله انا ما بعرف كمبوطه. كمبوطه يا زلمة. كمبوطه يعني احنا بنقولها دائما للبنت الصغيرة الحلوة، بنقولها كمبوطه يعني. يعني هي بتنحكى هيك بس انا قصدي عن شيء ثاني. نبته تشبه بجوز الكرنبيط ولا شيء زي هيك. مش عارف، ما بعرفها. شو يعني كمبوطه؟ كمبيوتر. كمبوطه؟ كمبيوتر. كمبوطه كمبيوتر؟ لا يا خيبتي. زي الجرة إيش زي هيك ولا لا؟ الكمبوطة الملفوفة. يا عين عليك، الزهرة الملفوفة. الزهرة الملفوفة، نعم. تمام. طيب. كمبوطة مثلا، كمبوطة، بس أنت قسمها زي ما بدك، 4 5 بوطات 6. بصير بصير بصير. شو يعني مجعوم؟ شيء مطعوج. فجعان، مصروع، عصبي. لا يعني زي قنينة وداخله لجوا. لا شعبل بال يعني شو؟ يعني ايش يعني مشعبل اصلا؟ تشرح كعبل. كعبل كعبل. لا مجعوم. شايف حاله. مجعوم. جفس. زمن وين جايب هالحكي انت؟ والله يا زلمة لهجه مجعوم وما مجعوم. مجعوم شو يعني مجعوم؟ مضروب. لا. ماكل هوا. لا. مجعوم يعني واحد ضعيف وهزلان. مجعوم اللي هي الباذنجان والخيار. لا لا، مجعوم يعني واحد مجعوم. مجعوم مجعوم بجوز ممغوص. مفجوع. مجعوم مفجوع. لا. زعلان ممكن؟ يعني مبوز مش عاجبه العجب. مجعوم. تمام. عنده مجعوم شو يعني؟ مش عاجبه العجب. عاجبه العجب. طيب شو يعني شماتشو محلشو؟ مش عارفة. احكيها 3 مرات بسرعة. عيدها. شماتشو ماتشانشو شماتشو ماتشانشو شماتشو ماتشانشو شماتشو ماتشانشو شماتشو ماتشانشو شماتشو ماتشانشو. بس داخل عطوشة انت صح؟ شماتشو محلشو شماتشو محل صعبة هاي. شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم. بشفي؟ والله انك جدع. شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم. يلا جربي. شماتشو محلشو. جمالكم مش محلكم، ما بعرفش احكي، ما بعرفش احكي. شماتشو محلشو شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم. يا عم هذا فلاح يا عم. ايوه جدع يا زلمة. انا مدني وما هالحركات. طب احكي لي اياها 3 مرات بسرعة. بالمدني ولا في فلاح؟ شماتشو محلشو شماتشو محلشو محلشو شماتشو محلشو. ايش هي ايش هي؟ شماتشو محلشو شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم. بدك امشي معك للمية بمشي. لا خلص هذا تمام عندك. شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم شماتشو محلشم. شو يعني شماتشو محلشو؟ شماتشو محلشو شو يعني؟ يعني بعدك ساكن في محلك. الله عليك. الله عليك، بس عشان تعرفوا انه البركة بالكبار. الله طيب. يبارك فيك. اعطيني كلمتين فلسطينيات هيك غريبات سمعتهم. معط. معط فلخ. معط فلخ. okay. راح هرب. لوص. لوص يعني روح. زيح. لا وسع. وسع زيح. okay لوص حلوة. بحري. اطلعي يعني اطلعي. اول كنت افكر انه بحر انا ما فهمتهاش. مثلا لما بكت حدا يزعل على حدا يقول مزاح وماحك، يعني شيء ما يخليش ولا حاجة حواليه. لما بدك تصغر واحد تحكي له قد الجرمتشي. ايوه. ايش يعني؟ جرمتشي يعني شيء صغير، اصغر شيء. شعبط. شعبط يعني يتسلق. جعان. شو يعني؟ ما هي بسأل فيك. والله ما انا عارف. حد الله ما انا عارف انا كمان. بس بسمعها. السعيات. السعيات يعني هلا يعني الان يعني هيك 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 الاغلبية يعني. غرفة عتيقه هيدا مبنية من طين كلها سكيفه. سكيفه okay. سكيفه. الكرمول، بس ما العروس كانت تطلع سابقا. حلو. شايف كانوا يلبسوها كرمول عبارة عن تحت الخرقة. شايف بطريقة مجموعة الوان. طبعا حلو. هذا انفقد منها. حلو. في عندك فكس يعني هرب. okay. وبهذا اعزائي المشاهدين نختم هذه الحلقة من خبطرش، الى اللقاء في حلقة جديدة بعد ما الاخ مش عارف شو يعني. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.